قولي لي، وانت شيطان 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 بعينك. يعني شنو البدر من عنده انور؟ زلمة ولد زلمة ولد زلمة بعد، ليش؟ شنو البدر من عنده؟ المحاولة الأولى سيدي اشتريت سلاح وجيت عليه. المحاولة الأولى أنه هو يشتغل بالغاز. انتظرته براس الشارع يطلع بهذا الوقت محدد، يطلع وضربت عليه وانهزمت بالشارع، ما اجت بي الاطلاقات. من رحت طلعت خارج بغداد، بقيت ببغداد؟ لا سيدي، خارج بغداد. خارج بغداد، رحت لاهلك بالعمارة؟ نعم سيدي. رحت لاهلك بالعمارة، بعد بقيت تتواصل ويا زوجة المجنى عليه بالتليفون بغير وسيلة؟ نعم سيدي، هيك بس بين فترة بين يوم او يومين، لان حادث وناس عندهم وهاي ما قدرت تحكي. شنو كان الاتفاق مالكم؟ انه نتخلص منه سيدي. انت وزوجة المجنى. نعم سيدي. شلون الطريقة اللي سوتها؟ أول مرة بالسيارة وما نجحت المحاولة، ما خلصت. اي ما نجحت المحاولة. ايش قد بقيتوا تتصلون ورا؟ ايش قد صارت المحاولة الثانية؟ شنو الاتفاق؟ شلون اتفقتوا؟ 9 اشهر. اي شنو الاتفاق؟ شلون اتفقتوا؟ يطب علي من باب الترك ويقتله. يعني هيأتي له انت الباب يجي؟ اي هيأت له. بنفس اليوم اتفقتي وياه؟ بأي ساعة خابرتيه؟ لا، بقيت يومين. يوما خابرتيه، ايش قلتي له؟ ما قلت له شيء، قال سويت اللي قلت لك عليه، قلت له اي. انت وين رحتي؟ 7 فاتحة عندنا. عندكم فاتحة؟ عندنا فاتحة. وبقى هو بالبيت زوجك؟ اي هو بالبيت. سيدي الباب الخلفي. باب الخلفي. نعم. مفتوح لك يعني كان مخلينه؟ نعم سيدي. اللي اتفاق ويا انت عشيقتك. هو سيدي جيت علي نفسي، وصلت للقطعة فصعدت عليه. صعدت على اليمن؟ على الحائط. ايه. فتحت الباب. كان الباب مفتوح؟ نعم سيدي. ايش لقيت؟ مردود سيدي هيك، بس هو شلون القافل سيدي يعني هيك، دفعته بيد انفتح، شفته نايم، ضربت عليه. كم طلقة ضربت عليه؟ 4 سيدي. 4 طلقات؟ نعم سيدي. سويت بعتي؟ شمرت السلاح. شمرته وين؟ علي على الفراش صار. ليش شمرت السلاح على الفراش؟ لان سيدي ما اقدر ارجع وسلاح بيدي بالشارع. بعت وصلت بالافرع، وين رحت؟ سيدي طلعت قبل العمارة. طلعت للعمارة. نعم سيدي. ما سألتنا وين وصلت، انا بالنهضة وها هي. وشلون تعرفت عليه؟ وشنو علاقته بزوجك؟ ما له اي علاقة، ما يربطه شيء، بس هو ابن خالتي. تربطكم علاقة حب لو فقط ابن خالتك؟ اي علاقة حب. زين لما هو ابن خالتك وانتم بيناتكم اثنيناتكم علاقة، ليش ما زوجك تقدم لك؟ تقدم أكثر من 10 مرات، 5 مرات. ايه؟ بس ما كانوا يقبلون أهلي. ليش ما يقبلون؟ طريق بعيد، متزوج، حالته المادية مو شيء، بنتنا عزيزة يعني يقول ما نعطيها بعيد. ايش قد بقيتي ويا زوجك؟ بقيت سنين. سنين، يعني زوجت انت بال 12؟ 12 نهاية. الحادث بال 22؟ لا ب 22 الحادث. بال 22. بال 22. شلون رجعتي؟ علاقتك رجعت بابن خالتك؟ على النت. على النت تعرفت عليه. على الماسنجر. زين اليوم انت مرة متزوجة وبذمة رجل، يصير هذا وحدة ترجع يعني علاقة؟ لا ما يصير. شو وقت سمعتي زوجك انقتل؟ ورا اذان الفجر. ورا اذان الفجر. ايه. شلون عرفتي؟ اتصلوا على اخوي. اشكر امة محمد، طلع دم ابني، صار لي سنة و4 اشهر ادور، او تهمت بولدي، او تهمت بعائلتي، او دمرتني. الله اكبر، واشكركم جزيل الشكر. ابني الك كله يعطيني لفه، انا مريض ويجيب لي لفه من ايده، من ايده. ليش يعني انا ايش بدر من عندنا؟ مثل نفذت عليه 26/10 بال21، انتو عشيقك عمي ما اريد ابنك، ما اريده، انا خادم لك. نوره نوره، مو تدورين على كتال رجلك، خايبة فلكتينا ودهرتينا، الله يدهرك. كون مو تقولي لي، مو تقولي لي طيني كتال رجلي، ولا شو يخبل، ولا شو ينقل عليك ليل ونهار، وانت بنيتنا خذناك ها قدوتك، ما انا رحت بنيشانك وقص نيشانك واقول لك هذا بنور، قال لا تخلين شي بنفسه، طب وتتخير، يلا طبي، تخير ايش تردين؟ شنو من بشر قولي لي؟ وانت شيطان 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 شيطان. الله الرحمن.